هذه إذاعة إرنا. الفضليات مستمعاتي والأفاضل مستمعي إذاعة إرنا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الاثنين 3 فبراير. كما عودناكم مستمعي ومستمعاتي الأفاضل نستهل برنامجنا معكم بنشرة للأخبار، ثم نقدم لكم حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، ونخصص حلقة اليوم لتناول تداعيات المشروع الأمريكي للسلام في الشرق الأوسط والمعروف باسم صفقة القرن. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. إنشاء قسم أمني جديد لمراقبة الإنترنت في إريتريا. إجراءات مشددة وسط مخاوف من انتشار فيروس كورونا. رفض عربي لمبادرة الرئيس الأمريكي لحل النزاع العربي الإسرائيلي. كانت مستمعي ومستمعات الأفاضل تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرنا. هذه إذاعة إرنا. أفادت مصادر مطلعة لإذاعة أرنا بأن الحكومة الإريترية أنشأت وبدعم تقني صيني قسم جديد لمراقبة ما ينشر ويبث في شبكة الإنترنت داخل البلاد. وقال أحد أعضاء هذا القسم والذي وصل مؤخرا إلى إثيوبيا بأن القسم يتكون حاليا من 30 خبيرا من وزارة الاتصالات وشركة الاتصالات الإريترية إيرتل والجبهة الشعبية ووزارة الإعلام ووزارة الدفاع، ويدار القسم مباشرة من مكتب الرئيس. ويهدف القسم إلى مراقبة مقاهي الإنترنت ومزودي الخدمة، خاصة بعد تزايد نشر بعض المواقع في الداخل مقالات وكتابات لإريتريين في الخارج ينتقدون فيها الحكومة. وقال المصدر بأن خبراء صينيين في مجال تقنيات الاتصال والرقابة وصلوا خصيصا من أجل هذا الغرض. الجدير بالذكر بأن المعهد العالمي للاتصالات والتابع للأمم المتحدة أكد بأن نسبة 1.3% من مجمل الشعب الإريتري في الداخل تحصل على خدمة الإنترنت، وتمنع الحكومة الإريترية خدمة الإنترنت عبر الهاتف المعروفة باسم داتا رومينج. قالت صحيفة الشرق الأوسط السعودية في متابعة لها من الصين أن الولايات المتحدة حذرت رعاياها من السفر إلى الصين مع وصول عدد الوفيات بسبب فيروس كورونا الجديد إلى 213 حتى يوم الجمعة الماضي، وإعلان منظمة الصحة العالمية حالة طوارئ على مستوى العالم. وفي مذكرة جديدة بشأن السفر رفعت وزارة الخارجية الأمريكية بحسب وكالة رويترز للأنباء مستوى التحذير بالنسبة للصين إلى مستوى العراق وأفغانستان، وقالت على موقعها الإلكتروني: لا تسافروا إلى الصين بسبب فيروس كورونا الذي ظهر مؤخرا في ووهان. من ناحية أخرى أبلغ رئيس الوزراء الياباني شينزو أبي البرلمان في بلاده أن الحكومة قررت رفع مستوى التحذير من الأمراض المعدية في الصين، وحثت المواطنين على تجنب أي رحلات غير ضرورية. وأصدرت اليابان تحذيرا من السفر لإقليم هوبي بوسط الصين وعاصمته ووهان، حيث ظهر الفيروس أول مرة في ديسمبر، ونصحت رعاياها بعدم السفر إلى هناك. من ناحية أخرى ذكر الأمين العام لمنظمة الصحة العالمية تيدروس أدحانوم غبريسوس أن المنظمة لا توصي بل تعارض في الواقع فرض قيود على السفر أو التجارة مع الصين. وقالت السلطات الصحية في الصين أن عدد الإصابات ارتفع إلى 9692 حالة حتى آخر إحصائية يوم الخميس الماضي، ولم تحدث أي وفيات بسبب الفيروس خارج الصين، وإن كانت هناك بلاغات إلى ما يصل إلى 129 حالة في 22 دولة، منها 8 حالات انتقل فيها الفيروس من بين البشر في 4 دول من بينها الولايات المتحدة وألمانيا. ولكن المخاوف تتنامى، وما زال الكثير من الغموض يكتنف الفيروس، بما في ذلك مدى قدرته على الإجهاض على المريض والانتقال بين البشر، وإن كان الباحثين حول العالم يسابقون الزمن لكشف أسراره وتطوير لقاح مضاد له.
نددت دول عربية بخطة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب المعروفة باسم صفقة القرن، وهي المبادرة التي أعلنها لحل النزاع الفلسطيني الإسرائيلي. فمن ناحية قالت الجزائر بأنها تعلن عن دعمها لحق الشعب الفلسطيني في إقامة دولة مستقلة ذات سيادة عاصمتها القدس الشرقية. وكانت تونس قد حذرت من المساس بوضع القدس الشرقية، وذكرت الخارجية التونسية في بيان لها أن تونس تتابع بقلق ما تم الإعلان عنه بخصوص مبادرة الإدارة الأمريكية لتسوية القضية الفلسطينية. من ناحيته أعلن الحزب الشيوعي السوداني في تصريح باسم متحدث باسمه الدكتور فتحي فضل بأن الخطة الأمريكية هي خطوة في تصفية القضية الفلسطينية. للمزيد حول هذا الموضوع مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، تابعوا معنا حلقة اليوم من برنامج تعليق على الحدث. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم مستمعي ومستمعاتي الأفاضل إلى نشرة للأخبار، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. إنشاء قسم أمني جديد لمراقبة الإنترنت في إريتريا، إجراءات مشددة وسط مخاوف من انتشار فيروس كورونا، رفض عربي لمبادرة الرئيس الأمريكي لحل النزاع العربي الإسرائيلي. كانت مستمعي ومستمعاتي الأفاضل تلكم نشرة الأخبار قدمناها لكم من إذاعة إيرينا. متابعة طيبة أتمناها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات الفضليات والمستمعين الأفاضل، متابعي برنامج تعليق على الحدث، أهلا وسهلا بكم في حلقة هذا الأسبوع من برنامجكم والذي نتناول فيه أهم الأحداث العالمية والمحلية. ونبدأ من الشرق الأوسط، حيث أثارت خطة الرئيس الأمريكي حول السلام بين الفلسطينيين والإسرائيليين جدلا واسعا ورفضا في الأوساط العربية. ونرصد معكم في هذا البرنامج أهم ردود الأفعال تجاه المبادرة من عدة دول وجهات سياسية متباينة، فابقوا معنا. هذه إذاعة إيرينا. من فلسطين، وسط رفض قاطع من قبل السلطة الفلسطينية للمبادرة، دعا الرئيس محمود عباس لاجتماع طارئ لجامعة الدول العربية. وكانت الدول العربية قد حسمت موقفها من المبادرة في وقت مبكر. ففي الجزائر، قالت وزارة الخارجية الجزائرية في بيان لها أن الجزائر تجدد على إثر إعلان عن ما يسمى بصفقة القرن دعمها القوي والدائم للقضية الفلسطينية ولحق الشعب الفلسطيني الشقيق غير القابل للتصرف أو السقوط بالتقادم في إقامة دولة فلسطينية مستقلة وذات سيادة عاصمتها القدس الشرقية. وأضافت: لا سبيل للحل من دون إشراك الفلسطينيين، ناهيك إذا كان هذا الحل موجها ضدهم، في إشارة إلى خطة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب للسلام. إذاعة إيرينا، صوت مستقل لإريتريا. من جانبها، أكدت تونس ضرورة عدم المساس بالوضع القانوني والتاريخي لمدينة القدس وفقا لقرارات الأمم المتحدة ذات الصلة. وذكرت الخارجية التونسية في بيان لها يوم الأربعاء الماضي أن تونس تتابع بقلق بالغ ما تم الإعلان عنه بخصوص مبادرة الإدارة الأمريكية لتسوية القضية الفلسطينية، وتؤكد من منطلق إيمانها بعدالة القضية الفلسطينية بأن إحلال السلام العادل والشامل والدائم في منطقة الشرق الأوسط يمر وجوبا عبر الاعتراف الكامل بحقوق الشعب الفلسطيني غير القابلة للتصرف والتجزئة في تقرير مصيره وإقامة دولته المستقلة على أرضه وعاصمتها القدس الشرقية. وأضافت تونس أننا نعرب مجددا عن وقوفنا الدائم إلى جانب الشعب الفلسطيني الأبي من أجل استعادة حقوقه المشروعة ودعمها لكل المبادرات الرامية إلى استئناف مسار السلام على أساس قرارات الشرعية الدولية وعلى أساس حق الشعب الفلسطيني في أرضه، وهو حق غير قابل للسقوط بمرور الزمان. هذه إذاعة إيرينا. أما على مستوى الأحزاب الراديكالية العربية، فقد أصدر الحزب الشيوعي السوداني بيانا على لسان المتحدث باسمه الدكتور فتحي فضل، قال فيه أن الخطة الأمريكية هي استمرار لمحاولة القوة الرجعية والرأسمالية لاحتواء حركة الشعوب العربية وتصفية القضية الفلسطينية، وإنها استمرار للحروب ضد شعوب المنطقة التي بدأت منذ عام 1948 وإلى الآن، كما هي استمرار للمؤامرات والدسائس والصفقات بين الأنظمة العربية والإدارة الأمريكية والدولة الصهيونية
الخطة تهدف لتصفية القضية الفلسطينية تصفية كاملة، وتأتي كدليل واضح لتطابق مواقف الحكومات العربية مع أعداء شعوبنا، وفي ذلك تأكيد على النهج الذي سارت عليه الأنظمة العربية وعمليات التطبيع مع العدو من جهة، واضطهاد شعوبنا ومصادرة أبسط مظاهر الديمقراطية. وأضاف الحزب أن الخطة تعد خرقا واضحا لقرارات الأمم المتحدة، خاصة القرار 242 والقانون الدولي. ويدين الحزب الشيوعي السوداني هذه الصفقة، ويدعو شعوب المنطقة وقواها الوطنية والديمقراطية للتصدي لهذا المخطط الجديد، كما يعلن دعمه الكامل وتأييده المطلق لنضال الشعب الفلسطيني ضد الاحتلال الإسرائيلي وحقه المشروع في إقامة دولته الوطنية المستقلة، واتخاذ المواقف التي تعكس تطلعات الشعب السوداني ومواقفه التاريخية ومساهماته في النضال المشترك ضد الإمبريالية الأمريكية والدولة الصهيونية. استمعتم مستمعي ومستمعاتي الأفاضل إلى تداعيات وردود الأفعال الرسمية حول صفقة الرئيس الأمريكي للسلام في الشرق الأوسط، وفي الجزء الثاني نقدم لكم الرأي الأكاديمي والمختص، وهو للدكتور رضوان السيد، وهو كاتب وأكاديمي سياسي لبناني وأستاذ الدراسات الإسلامية في الجامعة اللبنانية، فابقوا معنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. في تعليقه الأكاديمي الرصين تحت عنوان الصفقة الأمريكية الإسرائيلية وقضية السلام، كتب الدكتور رضوان السيد، وهو كاتب وأكاديمي وسياسي لبناني وأستاذ الدراسات الإسلامية في الجامعة اللبنانية، مقال تحت عنوان الصفقة الأمريكية والإسرائيلية وقضية السلام لجريدة الشرق الأوسط في يوم الجمعة 30 من الشهر المنصرم. ويقول الدكتور رضوان السيد: ظللت إلى ما قبل خطاب الرئيس الأمريكي بلحظات مهتما بالشكل إذا صح التعبير. كنا نعرف جميعا أن رئيس الوزراء الإسرائيلي سيحضر خطاب الرئيس، لكن هل سيصعد معه إلى المنبر ويتحدث بوصفه شريكا كاملا، أم سيبقى في القاعة ويتحدث أخيرا مشيدا ومعظما ومستجيبا؟ الذي حدث أن نتنياهو شارك الرئيس وقفته وخطابه منذ البداية وإلى النهاية، فهناك صفقة إذن، لأن كل صفقة بالمصطلح التجاري إنما تتم بين طرفين، وهما في هذه الحالة الأمريكي والإسرائيلي. أما الفلسطيني المفروض أن الصفقة يراد إجراؤها معه فهو غائب، لكن إذا شئنا الدقة فهو ليس غائبا تماما، لأن الطرفين الأمريكي والإسرائيلي يريدان الظهور كأنما يقدمان له عرضا لا يمكن رده أو رفضه لشدة إغرائه بوصفه آخر فرصة، كما قال الرئيس دونالد ترامب. هذه إذاعة إرينا. ويواصل الدكتور رضوان السيد القول: لكن لن يتجاوز الشكليات ولو لدقائق. الرئيس ترامب يعرض على الفلسطينيين الاعتراف بالأمر الواقع الحالي الذي عملت عليه إسرائيل منذ عام 1967 على الأقل، ولأول مرة جاءت الإدارة الأمريكية الحالية فشرعنته خلافا لأمرين. الأمر الأول: القوانين الدولية ذات الصلة ودورها بوصفها وسيطا أو حكما بين الطرفين المتنازعين، تتوافر له في العادة الحيادية والنزاهة، وإذ لم يكن هناك توازن في القوى فإن القرارات الدولية التي تلتزم بها الولايات المتحدة تعدل الكفة بعض الشيء لصالح قوى التوازن. ما معنى الأمر الواقع الذي اعترف الأمريكيون به بكل وقائعه في عهد الإدارة الحالية؟ في البداية كان هناك عدة قضايا صارت هي موضوع التفاوض: جلاء الاحتلال عن الأراضي التي احتلت عام 1967 وقيام الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ومسألة ضمانات أمن الدولة العبرية، ومسألة الحدود، ومسألة اللاجئين. وعندما تزايد الاستيطان أضيفت المستوطنات إلى قضايا الوضع النهائي. وبمقتضى اتفاق أوسلو عام 1993 جرى إنفاذ جزء من البند الأول، وهو قيام السلطة الفلسطينية على جزء من الأراضي المحتلة بشروط كثيرة، وما حصل تقدم ملموس في مسألة القدس ومسألة الأمن ومسألة الحدود ومسألة اللاجئين ومسألة المستوطنات. وكان سلاح الفلسطينيين للتصدي على التوالي حروب التحرير من الخارج ثم الانتفاضة في الداخل. وعندما اعترفت السلطة الفلسطينية بإسرائيل من ضمن اتفاق أوسلو، ما عاد التحرير المسلح من الخارج أو الداخل سهلا،
وتراجعت حظوظ الانتفاضة الشعبية السلمية لأن العنف الإسرائيلي تجاهها كان يجلب العنف إلى صفوفها. وأخيرا فإن الفلسطينيين انقسموا على الاعتراف وانقسموا استطرادا على إمكان استخدام العنف، وما عاد عند السلطة غير تكتيكين، أولهما إيقاف التفاوض لهدف واحد هو وقف الاستيطان، وثانيهما اللجوء إلى اللجنة الرباعية الدولية التي تشكلت من أجل متابعة إنفاذ أوسلو. ومنذ مطلع القرن 21 وكان رائد اتفاق أوسلو الرئيس إسحاق رابين قد اغتيل عام 1995 سيطرت حكومات اليمين والمستوطنين في إسرائيل وهي جميعا ضد اتفاق أوسلو وضد مشروع الدولتين سرا وأخيرا علنا. ومن الجهة الفلسطينية ازداد الضعف لأن القرار الفلسطيني انقسم بين فتح وحماس، لأن مشروع السلام نفسه انخفضت شعبيته بين الفلسطينيين أيضا، بدليل أن الانتخابات الحرة التي جرت ضمن أراضي السلطة الفلسطينية عام 2006 فاز خصوم أوسلو بأكثر من 60%، وفازت فتح وحلفائها ب40%. وعندما كان ممكنا تشكيل حكومة موحدة مستقرة كان مثلا من شروطها اعتراف حماس بإسرائيل، عملت حماس انقلابا استولت بمقتضاه على قطاع غزة عام 2007 وشنت ولا تزال حروب تحرير على حسابها مع مزايدات هائلة على السلطة الفلسطينية. فوقعت السلطة منذ ذلك الحين بين اليمين الاستيطاني الإسرائيلي واليمين التحريري الإسلامي. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. إلا قد عمل الإسرائيليون خلال السنوات 15 الماضية على وجه الخصوص على حسم كل القضايا والمشكلات لصالح حاضر الدولة اليهودية ومستقبلها، وزادوا عدد المستوطنات في الضفة الغربية ومن حول القدس زيادة هائلة، وعادوا الاستيلاء على كل الأمن في المنطقة ألف المفروض أنها خاضعة تماما للسلطة الفلسطينية، وضموا القدس غربيها وشرقيها وأعلنوها عاصمة أبدية للدولة. وأعلنوا أخيرا عن عزمهم على تغيير الحدود بضم المستوطنات بما يتجاوز السور الواقي وبضم غور الأردن باستثناء مدينة أريحة. وجاء الرئيس ترامب فاعترف لأول مرة بكل هذا الأمر الواقع الذي صنعته إسرائيل، وزاد في الطنبور النغمة فاعترف لإسرائيل بضم الجولان السوري. وهكذا لم يبقى من أوسلو شيء استثناء بعض أجزاء الضفة القاطعة تماما للأمن الإسرائيلي، وهي تبلغ نحو 70% من أراضي الضفة إلى غزة. هذه إذاعة إرينا. ماذا عرض الأمريكيون ونتنياهو على الفلسطينيين؟ أولا قال ترامب أن لإسرائيل 3 حقوق وامتيازات: الحقوق التاريخية، وأنها واحد حرية وديمقراطية واستقرار وسلام في الشرق الأوسط المضطرب، وأنها ينبغي أن تكون آمنة تماما، ولن تكون كذلك إلا بضم الأراضي بالإضافة بالطبع إلى السلاح النووي والجيش المتفوق والضمان الاستراتيجي الأمريكي والروسي. أما الفلسطينيون فقد عرض عليهم ترامب دولة مستقلة قابلة للحياة متواصلة الأجزاء، وهو مستعد إذا وافقوا على التفاوض حول التفاصيل أن يمنحهم 50 مليار دولار للخروج من الفقر إذا اجتنبوا العنف والفساد. أما الحاجة إلى الدولة المستقلة إذا كانت المشكلة التي يراد حلها ليست سياسية بل هي مشكلة فقر وفساد وعنف وإدارة سيئة للعقارات. المشكلة كثرة الفلسطينيين الذين يبلغ عددهم أكثر من 7 ملايين بين النهر والبحر، أي أكثر عددا من دولة اليهود العبرية، ولذلك ينبغي أن يستغلوا كلا داخل الأسوار التي تفصلهم عن الإسرائيليين المتفوقين والديمقراطيين والمزدهرين. استمعتم مستمعي ومستمعات الأفاضل إلى الجزء الثاني في برنامج تعليق على الحدث، والذي خصصناه لتناول التداعيات الرسمية والأكاديمية حول صفقة القرن الأمريكية لإحلال السلام بين الإسرائيليين والفلسطينيين، وهي القضية التي حازت على أكبر اهتمام في منطقة الشرق الأوسط الأسبوع الماضي. وعرضنا لكم في الجزء الثاني مقال الدكتور رضوان السيد، وهو كاتب وأكاديمي سياسي لبناني وأستاذ الدراسات الإسلامية في لبنان، والذي تناول الأمر من وجهة نظر أكاديمية وتاريخية وسياسية. بذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا، وإليكم موجزا بأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. هذه إذاعة إرينا.
إنشاء قسم أمني جديد لمراقبة الإنترنت في إريتريا. أفادت مصادر مطلعة لإذاعة إيرنا بأن الحكومة الإريترية أنشأت وبدعم تقني صيني قسم جديد لمراقبة ما ينشر ويبث في شبكة الإنترنت داخل البلاد. وقال أحد أعضاء هذا القسم والذي وصل مؤخرا إلى إثيوبيا بأن القسم يتكون حاليا من 30 خبيرا من وزارة الاتصالات وشركة الاتصالات الإريترية إيرتيل والجبهة الشعبية ووزارة الإعلام ووزارة الدفاع، ويدار القسم من مكتب الرئيس إسياس أفورقي مباشرة. إجراءات مشددة وسط مخاوف من انتشار فيروس كورونا. قالت صحيفة الشرق الأوسط في متابعة لها من الصين أن الولايات المتحدة حذرت رعاياها من السفر للصين مع وصول عدد الوفيات بسبب فيروس كورونا الجديد إلى 213 حتى يوم الجمعة الماضي، وإعلان منظمة الصحة العالمية حالة الطوارئ على مستوى العالم. أخيرا، رفض عربي لمبادرة الرئيس الأمريكي لحل النزاع العربي الإسرائيلي. نددت دول عربية بخطة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب المعروفة باسم صفقة القرن، وهي المبادرة التي أعلنها لحل النزاع الفلسطيني الإسرائيلي. ومن ناحية قالت الجزائر بأنها تعلن عن دعمها لحق الشعب الفلسطيني في إقامة دولته المستقلة ذات السيادة، بينما طلبت السلطة الفلسطينية عقد مؤتمر عاجل جامعة الدول العربية. وتباينت ردود الأفعال بين الرسمي والأكاديمي. وبهذا الموجز مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا، وأذكركم بأنكم يمكنكم دوما الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicerena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم مجددا في حلقة جديدة من برنامج تعليق على الحدث والبرامج الأخرى لإذاعة إيرنا. لكم من محدثكم فتحي عثمان ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إيرنا.